إن من يجتمع بإخوانه وأخواته يوميا أو أسبوعيا أو شهريا أو حتى بالعيد، سواء بحياة والديه أو بغيابهم، هنيئا له هذه العبادة. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: إن القوم ليتواصلون فتكثر أموالهم ويكثر عددهم، وإن القوم ليتقاطعون فتقل أموالهم ويقل عددهم، وذلك لكثرة نصيب هؤلاء من الرحمة وقلة نصيب هؤلاء منها. إن الاجتماع العائلي بالعيد قد يظن بعض الناس أنه إذا رأى عائلة كبيرة قد اجتمعت في العيد أنها أسرة ملائكية قد رفرف السلام عليها من كل جانب، والحقيقة أن ذلك غير صحيح، ولكنهم أناس يصبر بعضهم على بعض ويتحمل بعضهم أخطاء بعض كي تبقى اللحمة قوية البنيان ثابتة الأركان. ولأجل صلة الرحم فإن خفض الجناح بين الأهل والأحباب وبين الإخوة والأخوات لا يسمى ذلا، والتودد لهم لا يسمى نفاقا، والنزول عند رأيهم لا يسمى انكسارا. صلة الرحم والمحبة هي عز لك في الدنيا ومدد في رزقك وعمرك. صلة الأرحام تزيد الرزق وتطيل العمر. قال النبي عليه الصلاة والسلام: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. صلة الرحم ليست خيارا كالصداقات والعلاقات المصلحية، بل هي صنف من بر الوالدين أداؤها واجب والتقصير بها عقوق. ومن وصل رحمه فقد عمر دنياه وبورك له في رزقه وعمره. جعلنا الله وإياكم من البارين الواصلين.